أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والغباء والقهط والمرض والألم اسمه مطلوب مغفور مشهور موقوت في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مغفر مقفر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى كهف مصباح الغلم جميل الشيم شفيع الغرم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مقلوبه والمقلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة راحت العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين صراط السالكين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا بلاد